بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الأوردر. هي أول محاضرة نحكي فيها على التشيلدرن. مش حكينا إحنا في الفليكس في عنا البيرن في عنا التشيلدرن. اليوم راح نبلش بأول خاصية في التشيلدرن وهي الأوردر. شو فكرة الأوردر؟ فكرة جدا بسيطة وسهلة. أول إشي أنا في عندي هدول الصناديق: الصندوق الأول، الثاني، الثالث، الرابع. بدي أغير ترتيبهم. يعني على سبيل المثال الصندوق الأول يجي في الآخر، وصندوق رقم 4 يجي في البداية. كيف؟ بيقول لك في خاصية اسمها Order. الديفولت إلها 0، يعني الصندوق رقم 1 حيكون الأوردر 0، والاثنين، الثلاث والأربعة برضو قيمتهم 0. بحكي لك هون أنت إجيت على الصندوق رقم 2، خليت الأوردر 1، شو رح يصير؟ هون بيحكي لك الديفولت للأوردر كلهم 0. أي رقم موجب راح يكون بعد الزيرو. لما أحكي له أنا 1 ساعتها راح يجي في النهاية. اطلع 1 3 4 2. طيب ليه؟ لأنه هاي 0، 3 0 والأربعة 0 والاثنين الأوردر إلها 1، فأكيد راح تيجي في النهاية. طب سؤال، لو قلت لك الأربعة بدي أخليها في البداية، كيف؟ اتذكر إنه هاي 0 0. هتقولي بسيطة، -1. خلي الأربعة -1، ساعتها راح تيجي في البداية، بعدين راح يجي الواحد، بعدين 3، بعدين 2. عشان تفهم الفكرة 100% لازم نطبقها مع بعض. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. أنشأت لك فولدر جديد 59 أوردر، لساتنا جوا الفليكس. تصميمنا بسيط نفس المحاضرات السابقة، فيش أي اختلاف جديد. في عندك هنا Child 1 Child 2 Child 3، وعلمتك سابقا تقدر تعطي أكثر من كلاس. راح نبلش في Child 1. متذكر شو حكيت لك؟ إنه الأوردر هي من خصائص الأطفال وليست من خصائص البيرنت. راح نشتغل هسه على الأطفال. قلت له Child 1 اللي هو رقم 1. هسه اتفقنا إنه كلهم الأوردر إلهم 0، فالديفولت أصلا 0 لكلهم، Child 1 Child 2 Child 3، ما راح يتغير إشي. لكن لو حكيت للتشايلد 1 1، انتبهت شو اللي صار؟ تشايلد 1 صارت في النهاية. ليه؟ لأنه تشايلد 2 تشايلد 3 الأوردر إلهم 0. طيب حلو، خلينا ناخذ نفس التشايلد 1 ونسخها وخلي هاي 2. لما سيفت شو اللي صار؟ صار تشايلد 2 في النهاية. ليه؟ لأنه تشايلد 1 ماخذ الأوردر 1، والتشايلد 2 برضو ماخذ الأوردر 1، أما تشايلد 3 هو الأوردر إله 0. طيب ليه صار 2 في النهاية مع انه تشايلد 1 وتشايلد 2 نفس ترتيب الاوردر؟ مين اجى اخر واحد؟ التشايلد 2. برافو عليك. فمعناته التشايلد 2 هو راح يجي في النهاية. يعني تحكي لي الأولوية هي بتكون لآخر اوردر على نفس الرقم. بقول لك برافو عليك. أوضح لك إياها كمان مرة. أنت في عندك هنا اوردر 1 وهي عندك هنا اوردر 1. آخر خاصية أخذت نفس الرقم نفس الأوردر بتكون الأولوية إلها هي الأكبر. حتقول لي نفس اللي أخذناه في الزي إندكس. بقول لك صح، يا عيني عليك، نفس المفهوم. بدي أخلي تشايلد 3 تكون هي في البداية. شو راح أسوي؟ بس راح أحكي لها 2 وهي تشايلد 3. انتبهت؟ هي تشايلد 3 صارت في النهاية. بدي أخلي تشايلد 2 تكون في البداية. بسيطة، أنت عندك هسه تشايلد 1 1، بتخلي تشايلد 2 0. طيب بدي أخلي تشايلد 1 هي اللي تكون في البداية. شو راح أسوي؟ بيقول لك تشايلد 2 هي 0. حلو، بحكي لها -1. لما حكيت له تشايلد 1 -1 فراح يجيب لي إياها في البداية، لأنه تشايلد 2 هي 0.
طب لو قلت لك تشايلد 2 هي اللي تكون في البداية، هتقولي بسيطة، خليها -2، لأنه -2 هي الأصغر فإجت في البداية، بعدين child 1 -1 هي أكبر إجت بعديها، وآخر إشي إجا عندي الاثنين. فأتوقع الفكرة صارت واضحة، هي بكل بساطة معتمدة على الأرقام، أكبر رقم راح يكون في النهاية وأقل رقم راح يكون في البداية، وهي هاي فكرة الأوردر بكل بساطة. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة. يعطيكم العافية.